سلام سلام، كي راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير، ودايما مع الوصفات الصيفية. وهذه المرة كسره محشيه ولكن روعه، طريقه بزاف سهلة هايلة، حتى اللي jamais جربت وصفه او اول مرة تدخل المطبخ نقول لك يا اختيتو يا بنتي الصغيرة راح تخرج لك روعه، وكامل يشكروك من الكبير للصغير. وصدقا روعه بزاف سهلة، خصوصا الطريقة راح تكون بالشرح في الفيديو بالتفصيل في قناتي روتين مع ايمان. زيد على هكذا الحشوه ما كان لا viande hachée لا دجاج لا والو، فقط مكونات كاينين كامل في المطبخ. اللي راهي حابة تعرف كيفاش دايرة الحشوه وراح تشكروني عليها، alors نقول لك يا اختيتو like واشتراك وتابعي الفيديو، راهو في القناة باذن الله تعالى هذه الايام. وزيد على هكذا بنتها راح تخرج افضل بكثير من محاجب les soufflés، وطيبيهم كامل في مقلة كبيرة وانتيا تهنيتي يا حبيبتي.